وليه اخوي شو عم تعمل؟ شو عم بعمل يعني؟ شو عم بعمل؟ شو شايفني عم بعمل؟ عم باكل. عم تاكل؟ والله شو عم تاكل؟ لما تجنني. حاج تتذاكى، حاج تتذاكى. سألتها لحبيبتي اي متى فينا نتجوز؟ قالت لي بس تصير تاكل من عرق جبينك. انا عم باكل من عرق جبيني، الي من هلا اركض وهلا بدي اكلهم. لك انا افتح تمك هلا، انا بدي طعميك هلا انا. حل عني، حل عني، واجى الغيران مع انه انا بدي اتجوز وانت لا. حل عني بابا، يا بابا، لي كل العالم بيقولوا انه نحن غبية؟ بتعرفش ليش؟ جيب خشبي وتعال فهمك. تكرم عينك يا بابا. ها هاي الخشب، تفضل. هات لشوف يابا، هات. ها يي مدري مين عم بدق الباب، سمعت؟ دقيقة دقيقة لافتح الباب، دقيقة. شفت يابا؟ شفت ليش بيقولوا عنا غبية؟ هدي هدي هاللوح وانا قايم افتح الباب. لما تعلم خيك الصغير. زنقل، اليوم اذا بتجاوبني على اسئلة ال maths يلي رح اسالك اياهم بسرعة بسرعة رح اعطيك 100,000، اتفقنا؟ 100,000؟ يسعد دينك، يلا بلش بلش. اول سؤال، 5 ضرب 5 زائد 3 ناقص 2 قد ايه؟ 6636. الجواب غلط. ايه بس انت قلت لي لازم جوابي يكون سريع، مش ضروري يكون صح، ما قلت لي لازم يكون صح، شو هالصعبة هاي؟ اطلع بال 100,000، حلفت انت. راح الفرح معها تركني وغاب. ديري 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 ديري. امي من الصبح عم تشتغل، هات لفرحها بشي كلمة حلوة. ماما بتعرفي انه انا كتير بحبك عن جد. انت بتحبني؟ انت اللي بيحب امه بيقوم بيساعدها بالجلي، بيمسح لها الارض، بيكنس لها، بيشيل لها الغبره، بيساعدها بتربايه خيل صغير. اللي بيحب امه ما بيعذبها، اللي بيحب امه بيقوم بيكب لها الزباله، بيروح بيجيب لها اغراض من الدكان. اللي بيحب امه ما بيرفض لها ولا طلب، اللي بيحب امه ما بيطلع بالليل، اللي بيحب امه بيسمع كلمتها وبيدرس وبيروح كل يوم على المدرسه. شو بدي احكي لاحكي؟ شو بدي احكي لاحكي؟ قوم من قبل كب الزبالات، قوم لشوف، قوم. ولك يا ريتني خريت ولا حكيت. اوف. قايم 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 كبهم للزبالات، قايم. حاج بربس، يلعن هالجيل الخرا. رضا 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 رضا. هبطت لي قلبي، شو بك؟ لك لقيت الحل للأزمة اللبنانية، لقيته. انت لقيت الحل للأزمة اللبنانية؟ شايف اذا بيطلع الحل بايخ؟ شايف هاي الطاولة لطعميك اياها. احكي. فتح راسك واسمع، بنروح بنلم من كل واحد لبناني 10,000 ليرة، نحن 5 مليون لبناني، ب 10,000 50 مليون بيصير معنا. ايه وبعدين؟ نرجع بنروح بنقسمهم على الشعب اللبناني، بيطلع لكل واحد 10,000 ليرة. تحت امك، تحت امك يلعن. بدي اطلع منه هالبلد، بدي امن مستقبلي برات لبنان. انت بدك طفل تامن مستقبلك برا، امن مستقبلك بلبنان. ولا انت قد الجحش، قد الجحش. ايه قد الجحش؟ دولة امي مش عم تقدر تأمن، كهرباء مش عم تقدر تأمن لنا، انترنت لالعب ببجي مش عم تقدر تأمن لي. ليش تأمن؟ ل 10 لتر بنزين مش عم تقدر تأمن لي. لكنسوني له 6 ايام مخزون مش عم بيشلحوا لانه مخزون، مش عم تقدر تأمن لي كلسون جديد. بدك اياني أمن مستقبلي؟ وانا عم قول شو هالريحه اللي عم شمها كل ما نام حدك عالتخت، والله لا العب منظر. عمي انا جاي اطلب ايد بنتك على سنة الله ورسوله. اهلين وسهلين يا ابني، اهلين وسهلين. لازم نسال البنت، شو يا بنتي؟ اكيد اكيد، تفضل اسالها، اكيد الخيار بيرجع لإلها. بابا انت بتعرف انا بعدني صغيرة على الزواج وعم بتعلم. طيب عمي الهيئة ما في نصيب، انا لازم استأذن، استروا ما شفتوا مني. عمي قبل ما تفل انت شو بتشتغل؟ ما قلت لي. انا بيي صاحب محطة بنزين. صاحب محطة بنزين؟ حمل البنت وخد. ايه بس يا عمي الرأي رأيها. خر عليا وعلى رأيها. المهر تعطيني برميلين مازوت وبتعبي لي 20 جالون بنزين وبتفول لي السيارة اللي برا. قومي انقبري، قومي البسي واطلعي مع جوزك يلا. امي احكي لك كلمة. احكي شي كلمة؟ قومي انقبري، قومي اطلعي مع جوزك، مش احسن ما بكره تتجوزي لك شي واحد مهندس او دكتور؟ قومي. بدهم يذبحوني يا ماما. بعيد الشر يا امي، بعيد الشر. ما لا والله يا امي مش بعيد الشر، بعيد الأضحى. ما.